هذا الصبر مما صبرت. قد شهدت وفاة جدي رسول الله وصبرت على فقده، وأي صبر. ثم شهدت قتل أبي أمير المؤمنين ورأيت دموعه الطاهرة تفيض على خدي وهو ينقل طرفه بيني وبين أخوي الحسن والحسين، وصبرت. ثم شاهدت أخي الحسن يجود بأنفاسه الطاهرة ويلفظ كبده قطعا من أثر السم، وصبرت. شاهدت أهلي وأحبائي وهم يستعدون للموت إذ كتب عليهم، وشاهدتهم يتساقطون صرعى مدرجين بدمائهم، وصبرت. شاهدت إخوتي يجودون بأنفسهم بين يدي الحسين، وصبرت. شاهدت أخي العباس قمر بني هاشم كما شاهدت أبنائي وقرة عيني يقتلون بين يدي خالهم، وصبرت. ثم شاهدت أخي ورفيقي وأعز الأحباء إلى قلب الحسين، شاهدته حتى لم يبق موضع منه لأن يصاب بضربة سيف أو طعنة رمح أو رمية سهم. ثم شاهدتكم تحتزون رأسه الشريف تردون جسده بسنابك الخيل.